السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي أصحابي رجالة الأهلي في كل مكان، يا رب تكونوا بخير. النهاردة وزي كل يوم معانا حبة أخبار إن شاء الله تعجبكم. وقبل ما نروح لأول خبر معانا حابب أفكركم زي كل مرة بالاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، لايك تمام، كومنت قولوا لي رأيكم في الأخبار اللي بجيبها لكم. يلا بينا مع أول خبر وما نطولش عليكم أكتر من كده. بقيادة محمود الخطيب بعثة الأهلي وصلت تونس لبدء معسكر الإعداد للموسم الجديد وسط استقبال حافل. الجماهير التونسية تلتف حول نجوم الأهلي لالتقاط الصور التذكارية. بداية المران الأول للأهلي في معسكر الإعداد من مدينة طبرق في تونس. الأهلي يؤجل سفر حمزة عبد الكريم إلى بايرن ميونخ لخوض فترة المعايشة بناء على رغبة ريبيرو بضم اللاعب لمعسكر تونس الخارجي. أنباء عن إذاعة وديات الأهلي في معسكر تونس عبر قناة الأهلي. تم الاستقرار على إنهاء المعسكر يوم 26 بسبب اعتذار النجم الساحلي عن عدم مواجهة الأهلي وديا يوم 28. الغائبين عن قائمة الأهلي في تونس: وسام أبو علي، إمام عاشور، مروان عطية، أحمد عبد القادر. آدم وطني وسيط صفقة وسام أبو علي: لا صحة لموافقة الأهلي على إعارة وسام للنادي الأمريكي مقابل 3 ملايين دولار. مصدر بالنادي الأهلي ردا على بيان الاتحاد الفلسطيني بشأن وسام أبو علي: حينما سعينا للتعاقد مع وسام لم يكن له أي أوراق لكي نستخرج جواز السفر الفلسطيني، ونحن من ساعدنا وسام لاستخراج الباسبور. تم قيده كلاعب فلسطيني، ونحن من قدمناه للمنتخب الفلسطيني، فنحن نستحق الشكر وليس طلب الحماية من الإعلام أو الجماهير، فهما سبب شهرة وتألق اللاعب. ومن ناحية أخرى الاتحاد الفلسطيني لكرة القدم يسحب بيان دعمه للاعب وسام أبو علي في أزمته مع الأهلي بعد ساعات قليلة من نشره. جراديشار حصل على رقم 11 بعد تنازله عن رقم قميصه لمحمد شريف. حصل الظهير محمد شكري على رقم 33. حصل المدافع ياسين مرعي على رقم 2. محمد سيحة حصل على رقم 26. زيزو عبر انستجرام: هم يسخرون مما يخشونه وينتقدون ما لا يستطيعون الوصول إليه. المدافع عبد الله بوستانجي ينتقل إلى زد ضمن صفقة انتقال مصطفى العشي للأهلي. حمدي فتحي ضمن قائمة الوكرة القطري استعدادا للموسم الجديد، وانسحاب بيراميدز لوجود نية سيئة من الأساس في عرضه. تم تحديد يوم 27 أو 28 يوليو الجاري لإجراء قرعة الدوري. الخطيب يقرر تعديل عقد إمام عاشور للفئة الأولى المميزة رفقة الشناوي وتريزيجيه وزيزو. الأهلي يخصم 130 ألف دولار من عقد وسام أبو علي السنوي كعقوبة على مخالفاته الأخيرة. كل ما يتردد عن عدم موافقة ديانج عن التجديد غير صحيح. فريقان يواصل تدريباته اليوم استعدادا لمواجهة الملعب التونسي والدين يوم الاثنين القادم ضمن معسكر تونس استعدادا للموسم الجديد. كابتن محمود الخطيب يغادر إلى باريس لبدء برنامج علاج مكثف بعد استشارة طبيبه الخاص. وبهنا أحبابي وأصحابي رجالة الأهلي يكون وصلنا لآخر خبر معانا النهاردة. يا رب يكون كل أخبارنا عجبتكم. وصلت معايا لآخر خبر معايا النهاردة، أتمنى